تكونوا بخير على خير. اليوم غنشارك معكم واحد الكيك ديال عيد الميلاد بالشكلاط. نبداو على بركه الله. عندي هنايا كاس ديال الحليب، كاس سكر، عندي كاس شكلاط بودر، والكاس اللي ديال العباره بالشكلاط صغير يعني 3 المعالق كبار ولا 4. عندي هنا كاس ونص دقيق، عندي 4 ديال البيضات، عندي فاني، عندي خماره من وزن 15 غرام، قبيصه ديال الملحه، عندي كاس ديال الزيت الا ربع ما عامرش. اول حاجه غادي ندير بها القبصه ديال الملحه، غادي ندير فاني، غادي ندير البيض، غادي ندير السكر، غادي نطرب مزيان هذا البيض مع السكر. طربت البيض والسكر مزيان، غادي نضيف الزيت، غادي نضيف الحليب، نضيف الدقيق، غادي نضيف الشكلاط. ضروري نغرفو باش ما يبقاوش فيه ديك الحبيبات. نضيف الدقيق غير شويه بشويه، ندير الخميره ديال الحلويات نسيتها، خماره، درت حتى الدقيق، جاني الخليط باقي خفيف بحال هادي. درت نصف كاس في الاول، بحال هزيت ليا 2 كيسان و3 المعالق ديال الشكلاط. هانتوما الخليط هو هذا هو القهوه ديالي تبارك عليه. عندي هنا هذا المول هذا غادي نقسموه على 2. هذا الخليط هذا صافي انا خويته في المول، النص الاخر هو خليته هنا. نطيب هذا هو الاول، وانتم كيفاش كيجي راه كتجي خفيفه وزوينه. هذا النص الاول. دابا غادي ندير هذا النص الثاني طيب هانتوما. غادي نحيدها من هنا ونديرها في نفس عندي هنايا الكريمه السائله، اي كريمه عندكم ديروها، بغيتو ديروها. عندي هنايا السكر كلاصي، 2 معالق ديال السكر كلاصي. غادي نضيف واحد المعلقه ديال دانون مسوس، يمكن لكم تعوضوه بالجبن. غادي نطرب الخليط مزيان ونعاود نرجع معكم. كما هي من بعد ما طربتها غادي نضيف ليها الشكلاط اللي ذوبته، الكيك الاول رشيته بالحليب مزيان بهذا الشكل هذا، درت عليه الكريمه. دابا غادي ندير فيه القطع ندير فوق القطع ديال الفريز. بغيتي ديروا غير هذا اي وحده ديروا وحده. انا غادي نخلطوه بالفواكه المعلبه.
القطعه الثانيه هي غادي نرشها بالحليب. ضروري تشربوه بالحليب مزيان باش هو اصلا راه خفيف، ولكن ضروري تشربوه باش كيجي خفيف وتيجي زوين. شربوه مزيان، ما تخافوش منه. الكريمه من الفوق والجوانب ماشي مشكل نقادوها، حيت باقيين غادي نخويو فوق الصوص ونزوقوها من الجنيبات. دابا غادي ندوزو نديرو الصوص اللي غادي نديرو. عندي هنا 2 معالق ديال الكاكاو كبار عامرين مزيان. عندي هنا 2 معالق ديال النشا. عندي 2 معالق ديال السكر. كاس ديال الماء. واحد الفاني. نديرو فوق نار مهيله ومع التحريك حتى كيبدا يعقد ليا داك الخليط. عقد بزاف. ضفت له واحد الكاس تاع الحليب صافي وشعلت عليه. دابا غير طلع غير نحس بيه سخن صافي ونطفي. في الجوانب غادي ندير هاد الحبيبات هادو. حاولوا تسرحوا مزيان، تخليوش يعقد لكم بحالي. ها هي الطورطه بعد ما كملناها كتجي على الشكل هذا. نتمنى تعجبكم، ان شاء الله تجربوها. والسلام عليكم الى فيديو جديد مع وصفه جديده. كيفاش كتجي من الداخل